تاع الصح باش تنال اللقب القاري نقدروا نقولوا بلي مازال الحال عليها، déjà مازال ما بداتش même pas. ان شاء الله الواحد يروح ليها match par match، وحنا كما كنت تشوف باللي الناس كاملة يتسنى في هذه la CHAN، وين حنا عندنا pression الحمد لله يا ربي positive. ان شاء الله اللي فيها خير ربي يجيبها ان شاء الله. الحمد لله يا ربي، ما يخفالكش باللي هذه كما قلت لك تولي عندنا pression positive، وين حيكون معنا الشعب وين يساندونا ان شاء الله، حنا نفرحوهم ان شاء الله ونكونوا à la hauteur ان شاء الله. قبل la CHAN كيما راني نقول لك نجيريو فيها match par match، هي مازال ما بداتش، حنا لازم نكونوا متحدين. كيما ما تخفالكش باللي عندنا دوكا عامين، presque عامين وحنا نخدموا اجل هذه la CHAN، واحد يجيريها match par match والصح كاع في ال début ان شاء الله. ان شاء الله نقول لهم ماذا بينا حنا يعمروا كاع ستاد، وين بيهم احنا اللي نروحوا لاقصى حد ان شاء الله.